بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو لو تو دو بروترومبين، وهذا الدرس بطلب من الطلبة كيفية سحب الدم للتحاليل. هذه التحاليل تقيس تجلط الدم coagulation de sang، c'est-à-dire التحاليل هذا تاع لو تو دو بروترومبين تاع تي بي، لو تو دو بروترومبين، وهو تقيس لتجلط الدم، لمعرفة تجلط الدم لا كواغيلاسيون دو سون، يعني تفيد في معرفة سيولة الدم. طبعا لو زاد وقت تجلط الدم أكثر من حدوده الطبيعية معناه أنه ممكن يصاب الشخص بنزيف. هذا التحاليل يطلب لكبار السن والمعرضين للجلطات ومرضى القلب. هذوما جينيرالمون الناس اللي مرضى بقلوبهم وكبار السن والمعرضين للجلطات جينيرالمون يطلبوا عليهم التي بي، هذا لو تو دو بروترومبين، لأن مرضى القلب جينيرالمون عندهم دواء يشربوه يخفف ليهم الدم، دونك الطب نتاعهم اللي يداوي فيهم يطلب عليه لو تي بي لو تو دو بروترومبين. الدم الذي يخثر ببطء، في حال مثلا الدم يتخثر ببطء يمكن أن يكون ناتجا عن أدوية أنتي كواغيلون، يعني الشخص ممكن راهو يشرب في دواء ديزونتي كواغيلون، اللي يشرب ديزونتي كواغيلون تلقي التو دو بروترومبين تلقيه جينيرالمون هابط. مشكلات الكبد اوسي، تلقي الناس اللي عندهم لي باثولوجي هيباتيك، لي باثولوجي دو فوا، عندهم امراض في الكبد تلقيهم جينيرالمون عندهم بروبليم دو كواغولاسيون دو سون. نقص الفيتامين كا 1، ستادير انا الاشخاص اللي عندهم الفيتامين كا ناقصه تلقيهم لا كواغولاسيون دو سون تاعهم تكون ببطء. ثاني تخثر الدم بسرعه، كاين اخرين تلقي الدم تاعهم يتخثر بسرعه. ما هم الاشخاص هذم؟ الاشخاص هذم مثلا الادويه، السيدات ياخذن الادويه مثل الحبوب الحمل. المكملات الغذائيه ثانا يعدلوا تخثر بسرعه الدم. امراض الكبد لي باثولوجي هيباتيك ثانا جينيرالمون يعدو تخثر بسرعه كبيره الدم. لهنا عندنا قدامنا لو طابلو هذا، فيه لوتو نورمال هو 100% تاع تي بي، وليانير 1.0 تاع ليانير، هذوما في لوتو نورمال. اما الشخص اللي يكون يشرب الدواء سانتروم ولا اكسارلتو ولا دواء تاع القلب جينيرالمون كي نعدلو لهم التي بي نلقو التي بي هابط، ممكن هابط على 100%، ونلقو ليانير طالع. اونكا هو التي بي راهو على قد ما يهبط التي بي على قد ما ليانير نلقوه طالع، ستادير سي التي بي يكون اون ديكرواسونس هابط، ليانير يكون اون كرواسونس يكون طالع، نلقوه طالع على ليانير. لو بيرسون جينيرالمون قلنا اللي يشربوا في الدويات اللي مرضى بقلوبهم وكذا يشربوا دوايات نلقوا جينيرالمون التي بي نتاعهم هابط باش ما يتخثرش الدم نتاعهم. لماذا يتم اجراء ذلك التي بي؟ علاش نعدلوا التي بي؟ التي بي جينيرالمون يطلبوا الطبيب هو اللي يطلب على المريض نتاعو يقول له يجيب لي التي بي لو تو دو بروترومبين، وهذا لتشخيص ممكن مشاكل الكبد والقلب، صدير باش يشوف اسك الكبده نتاعو اسك تفونكسيوني في البروترومبين فاكتور 2 نورمال ولا لا، ولا بور ايفيتي لي كونسيكونس على القلب، لي باثولوجي على القلب. تقييم قدره الدم لديك على التجلط قبل خضوع الجراحات. ثانا قبل ما يعمل العمليه الشخص يقدر الطبيب يطلب عليه التي بي لو تو دو بروترومبين باش يشوف لو تو نتاع بروترومبين اسك نورمال ولا انورمال.
لو ماتريال باش نعدلو تي بي واش لازمنا. هاو هنا عندنا لو بلاطو، لازمنا لو تيوب ساعة بلو، هذا لو تيوب بلو إلي سيتراتي. لازمنا عينة من الالكول شيرورجيكال، لازمنا سيرينغ، لازمنا كومبريس، لازمنا ان بو دو سبارادرا كوطون او الكوليزي، سادير كومبريس ان بيبي الكوليزي. ولازمنا غون بروبر، لازمنا سيزو، لازمنا المريض تاعنا نبريفينو نقولوا له راك باش نعدلو لك لي زاناليز نتاعك التي بي. المريض ماهوش لازم يكون صايم، لازم المريض ماهوش نيسيسير يكون اجان. المريض يجي ماكل نورمال نعدلو لي زاناليز تاع التي بي. كيما راكم تشوفوا ما عندناش كارو، ستادير التي بي نعدلوه سون كارو، ما نعدلوش افيك كارو، نعدلوه سون كارو. الطريقه قلنا تيوب بلو سيتراتي. الطريقه ستادير بعد ما يبيكي دو بريفيرونس يبيكي في البلي دو كود، هنا بلي دو كود غوش او دروات بلا كارو. بيان سور نعدو ديزانفيكتي لا بارتي باش يعدل فيها البريلافمون دو سون، يديزانفيكتي كيما قلنا اون سول فوا هكا بالكوطون الكوليزي، اون سول فوا يديزانفيكتي، ولا يدور كيما الرقص تاع الساعه، وينحي بالسورين ينحي 4 سي سي، وال 4 سي سي يعدلها في اليوتيوب هذا السيتراتي، ويحرك التيوب باش الدم ما يكواغوليش، باش ما يجلطش الدم. بعد ما يحرك مليح لو تيوب هذا نتاع لي زاناليز، يكتب فيه لو نون لو برينون ويعدل في السولفون ويمدو للمخبر. النتيجه جينيرالمون تخرج ابري اون اور، يعني او ماكسيموم ابري اون اور. قلنا لا داعي للصوم، المريض انه في يصوم لازم نقولوا له غدوه افطر على روحك وراح نحوك، ماهوش نيسيسير نخلوه حتى يجينا صايم. والكارو مش لازم كارو. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس، وماذا بيا تعدوا كابتور لوتو نورمال لي انير هم ماشيين مع بعضاهم. نتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم كومنتير واشتراكاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.